السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا، بقالنا كتير جدا ما نزلناش فيديوهات للظروف. طبعا انا بوريكم دلوقتي مشروع جديد لاي حد محتاج ان هو يعمل مشروع لولاده في الظروف الصعبة دي. وقبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا اشتراك للقناة عشان عيلتي تكبر بيكم. اول حاجة ادي مكان اهوت، دي عشة انا عملتها بايدي لتجهيز الفراخ البيضة. تمام، لان هما لازم يكون المكان فاضي. وده مكان للكتاكيت اللي انا هجيبها الجديدة الصغيرة خالص، ده بظبطه عشان لما اجيب الدورة الجديدة. تمام. المشروع ده مربح جدا يا جماعة، واي حد يعمله. وطبعا ده المكان اللي انا، ده شقة بحالها، انا المفروض ان انا اوضبها واجهزها عشان اعمل فيها المشروع بتاعي. انا ابتديت المشروع بحبة صغيرين عشان اشوف نفسي هقدر ولا لا على مسؤوليته. تمام. زي ما انتم شايفين دي النشارة اللي المفروض تتحط تحت الفراخ البيضة علشان تدفي المكان. اما دولت بقى شوية فراخ بلدي جايباهم عشان نستفاد من البيض بتاعهم للولاد. تمام. شفتوا المكان اهو. طبعا ده المكان اللي انا عايزة اعمل فيه الدورة الاكبر، اللي هي هيبقى اكتر من الكمية اللي انا جايباها. انا لسه بوضب في المكان علشان اعمل فيه زي بطارية. وطبعا دوت بقى البط بتاعي اللي انا جايباه اجربه برضو، حبة صغيرين. تمام. وادي المكان بتاعهم اهوت. طبعا لسه انا ده كله هنضفه دلوقتي معاكم. زي ما انتم شايفين اهوت، البط شكله عسل قوي. تمام. المكان دوت بقى ده اللي انا هعمله لايه، لدورة الكتاكيت الصغيرة خالص، عشان هما بيحبوا التدفئة. الفراخ البيضة بتحب المكان الدافي. تمام. انا هنا بقى داخله اهوت. كريم بيقول لكم ما تنسوش اللايك كوكي. انا وولادي اهوت قاعدين اهوت بنوضب المكان. انا هدخل جوه دلوقتي العشه، خليكم معايا ما تروحوش الفيديو. إيه اوعوا تسيبوا الفيديو. ادي المكان اهوت بتاع الفراخ البيضاء، لان هما بيجوا التدفئه، النظافه، التهويه، دولت يخلوا مشروعك ناجح. تمام. طبعا الحاجات دي انا ما اعرفهاش يا جماعه، انا اول مره اعملها، بس اتعلمتها من مامتي. ومشروع حلو بس عايز اهتمام. طبعا انا دلوقتي دخلت العش اهوت. تعالوا بقى، تعالوا اتفرجوا على كتاكيتي. تعالوا اوعى يا كوكي. بصوا فراخي اهو. عايزين نقول ايه، عملنا روتين، بس ده روتين محترم يا جماعه، ملناش دعوه بالروتين اللي بنسمع عنه ولا بنشوفه على اليوتيوب. تمام. طبعا انا عشان محدش يقول لي انت هتعملي تلبسي جواندي. بلبس جواندي عشان احافظ على ايديا، في نفس الوقت نظافه. تمام. مش عشان انا بقرف ولا كده، لا، دي نظافه عشان احافظ على ايديا برضو. يبقى مش بربي طيور وكمان مهمله في نفسي، لا، لازم برضو ادي لنفسي اهتمام. تمام. انا بوريكم الفراخ اهيت، انا كنت جايباها عمر يوم واحد، هما دلوقتي عندهم 18 يوم. تمام. طبعا هقول لكم برضو وانا بعمل الخلطات دلوقتي، انا بعمل لهم خلطات عشان يكبروا. هوريكم الخلطات دلوقتي وانا بعملها معاكم. طبعا انا هنا دلوقتي هنضف المكان، بغير النشاره علشان النشاره دي لازم يكون تكون نظيفه، مكانهم نظيف اول باول. تمام. لازم انضف تحتيهم كويس، اغير النشاره واحط نشاره نظيفه، علشان النظافه يا جماعه دي من اهم اساسيات ان الفراخ تبقى نظيفه، مكانها نظيف، عندها تهويه، المكان دافي جدا. انا حاطه لهم لمبتين اهمت، لمبه 100 ولمبه 200. شايفين اهو. لازم ننظف المكان حواليهم، لازم، لان الفراخ البيضة دي بتكبر على النظافة والاكل طبعا. وخلطات بعملها برضو، هعملها معاكم دلوقتي علشان المشروع بتاعك ينجح. لازم تهتمي بالحاجة. انا اول مرة هي ماما حطتني على اول السلم كده، قالت لي هاتي وتجرئي واعملي، وانا طبعا اتجرأت اهوت. والحمد لله فراخي دلوقتي عندها 22 يوم، ما شاء الله. وزنهم طبيعي، وزنهم كويس، مدفيه المكان، منضفاه اول باول. طبعا بهتم بالاكل، بالعلاج، بالغذاء، بعمل خلطات ووصفات. هتشوفوا معايا حاجه حاجه دلوقتي. تمام. على فكره يا جماعه والله العظيم هو مشروع مربح وجميل جدا، بس تصبروا على الحاجه وتدوها حقها. بص انا بوريكم الكتاكيت عامله ازاي، مفيش حاجه فيها عيانه، مفيش حاجه فيها راقده، كلها كويسه هي، ما شاء الله اللهم بارك. علشان انا مهتميه بالنظافه والتدفئه، لان دول اساسيات. طبعا العلف والميه نضاف،
وطبعا ايه لازم الاهتمام بمشروعك عشان تعرفي تعملي حاجة لولادك صح. اهتمي، لازم الاهتمام بالحاجة. على فكرة الموضوع كله أصلا عايز مرة الصبح ومرة بالليل وكل مرة ربع ساعة، مياخدش وقت كتير. وهو مش واخد مني وقت ولا في البيت ولا في الولاد ولا واخد مني وقت كبير. إيه انا بس اهم حاجة زي ما قلت لكم لازم ننضف. شايفين انا كده طلعت النشارة القديمة كلها اهوت بجمعها علشان اشيلها خالص من المكان. لازم كل ما تلاقيها عايزة تتغير تغيروها. تمام اهو. انا هطلع بقى النشارة القديمة كلها وهوريكم انا نضفت المكان ازاي اهو. شايفين الفراخ مفيش حاجة تعبانة، مفيش حاجة فيها راقدة، اللهم بارك. طبعا من ايه؟ من ان انا بهتم بيهم. لازم تهتمي بالحاجة اللي في ايدي. على فكرة يا جماعة ده بنطلون، لا تفكروا ان رجلي اللي باينة. ده بنطلون وانا جت يعني غصب عني. طبعا انا رجعت لكم تاني اهو. بحط النشارة النظيفة. طبعا انا بجيب النشارة من عند النجار بوصيه عليها، او من عند ورش او اي حاجة. ده كتكوت كل ما اجي اعمل النشارة الجديدة لازم ينكش فيها ويقعد فيها. طبعا زي ما انتوا شايفين كده بوزع النشارة الجديدة في المكان كله زي ما انتوا شايفين كده اهو. بصوا الفراخ اهو. اهتمي بالحاجة هتلاقيه ليها نتيجة كويسة. طبعا كلنا كستات بيوت بنعمل كده. انا دلوقتي جيت لكم بازازة الخل. لازم نحط في المية معلقة خل كل يوم علشان السموم. العلف بيبقى فيه سموم. تمام. والعلف اللي انا ماسكاه في ايدي دوت انا بحط عليه معلقه كركم ومعلقه عسل اسود علشان يفتح نفس الفراخ وتاكل اكتر. كل ما تاكل اكتر كل ما وزنها في اخر الدوره يبقى حاجه كويسه. هتعمل معاكي الفرخه هتعمل معاكي 2 كيلو ونص 3 كيلو حسب اهتمامك انت. تمام. كمان يومين هتتابعوني في دورة جديدة مش موجودة معانا واحدة. وطبعا الدوره الجديده انا هتابعكم اول باول. تمام. من اول يوم الدوره لاخر يوم لغايه الذبح. انا وريتكم اهوت الكتكوت اهوت. بصوا عامل ازاي، صدره مفرود والحصاله مليانه. كويس وبيحاول ان هو يطير من على ايدي اهو. يعني كده صحته كويسه عشان انا مهتميه بالعلاج بتاعه. وهتشوف الدورة الجديدة من أول تجهيز المكان لحد التبني. كده يا جماعه انا بقفل عليهم اهوت. بس هسيب المكان متهوي لان لازم نهوي عليهم كل يوم شويه. التهويه متاحه. انا مش هنزل البطانيه دي دلوقتي، او تقريبا انا كنت مهوياهم من الصبح خلصت كده خلاص. اه تمام. كده بقى انا داخله ايه على البط. هو انا كده بوريكم ان انا كده بدفي المكان ازاي. تمام. من أول تجهيز الدورة لحد التبني. وعايزاكم باذن الله تتابعوني من الدوره الجديده من اول يوم. هتابع معاكم كل يوم فيديو لغايه الذبح من أول تجهيز المكان. ومن وانا بجهز المكان. طبعا انا هنا بقى وصلت عند البط اهو. زي ما انتوا شايفين البط بتاعي لازم اركنه على جنب كده واشيل الميه والاكل وبعدين انضف الاوضه كويس قوي. تمام اهو. مش كده شلت الاكل بقى من هنا دلوقتي اهو. وهبقى معاكم برضو في تنظيف المكان عشان لازم برضو البط يتدفى وفي نفس الوقت في مكان للتهوية. هتشوف ازاي المكان يتنضف. وهوريكم دلوقتي ازاي انضف المكان اهو. اول حاجة بكنس المكان كويس قوي وبعد كده برش جير مطفي زي ما رشيت للفراخ. ونسيت اقول لكم برضو المعلومة دي. او رملة المكان اللي حتت الموقعين فيها مية. اي حاجة متاحة عندك اعملي بيها. تمام. زي ما انتوا شايفين اهو انا بنضف ازاي. هنضف بقى كل الاوضه. تمام. وهويها ولازم الاقيها متهويه كويس قوي لان الطيور دي لو ما تهوتش غير التدفئه ممكن والعياذ بالله تمرض. واحنا مش عايزين مشروعنا يمرض. والموضوع كله ما بياخدش مني ولا عند الفراخ خدت ربع ساعه ولا عند البط اهو خدت ربع ساعه بنضف لهم. لازم النظافه اساسي لازم. شفتوا بطياتي بطه. طبعا كوكي واقف بيلعبهم بفكر ان هم يلعبوه برضو. هو بينادي عليهم يا بطه يا بطه. تمام.
ادي بقى انا نضفت الاوضه معاكم اهوت، ما خدتش مني وقت، وحطيت رمله على المكان اللي فيه ميه علشان ما يبقاش مسقع المكان ومحسسهم ببرد. واهو طبعا هنا حصل حاجه بقى، جيت وده مكان التهويه. طبعا انا جيت اشيل البطايه من هنا، قامت وقعت، زعلت عليها طول اليوم، كنت زعلانه عليها بس الحمد لله ما فيهاش حاجه، بس زعلت قوي ان هي وقعت من ايدي. بصوا هي اتعافت عليا وراحت واقعه على الارض. يلا الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. تمام. يا رب يا جماعه اكون قدرت ان انا افيدكم بالمشروع اللي انا ابتديت بيه دوت. اي ست بيت عندها مكان فاضي تقدر تستعمل المكان الفاضي دوت في حاجه مفيده. طبعا انا لما نضفت المكان اهو، حطيت بقى طبعا، جهزت ده، بحط زلط في الاطباق لانهم بيوقعوها. تمام. مليت لهم بقى، غسلت الاطباق ديت وميه نظيفه، وهنحط لهم العلف دلوقتي وخلاص على كده. وادي انا يومي كله خد مني نص ساعه بالكتير قوي. تابعوني بقى المره الجايه، الحلقه الجايه بقى هقدم لكم الدوره من اول يوم. وما تنسوش اللايك، وطالما وصلتي لغايه هنا في الفيديو ما تنسيش تعملي الاشتراك وتحطي لي تعليق حلو من تعليقاتك اللي بتشجعني وتحمسني ان انا اقول لكم افكار جديده. يا رب اكون قدرت ابسطكم. سلام عليكم.